السلام عليكم. Donc هنا رانا في سعيدة، راح نديرو montage cabine de douche accordéon 100% PVC italien. هذه اللي راح نديروها في transparent. دوك تشوفوا la salle de bain avant installation. هاي ليك، voilà. Donc هذا دار حمام لهنا، دار حمام donc avec serpentin من التحت، وحنا نديرو la cabine بلاصيوها له لهنا. Voilà، donc في la partie هادي هنايا في la bordure هادي نبلاصيو la cabine تاعنا. هادي avant installation، راهي après installation. هاي ليك تشوفوها كيف خرجت. Donc نفتحوها تشوفوا l'espace اللي تربحو كي تستعمل l'accordéon. شوفوا هذا كاع l'espace تاع l'accès. Voilà، شوفوا من حتى لهنا. Donc هذا كاع l'espace اللي تقدر تدخل منه. Donc شوفوا حاكمه une partie صغيرة برك في ال côté gauche. و l'avantage كيما قلنا l'accordéon c'est gagner de l'espace. En même temps c'est 100% PVC، ما فيهش risque تاع les accidents ولا كيما الزجاج. Donc تشوفوها كيما نقولوها. Donc les fixations c'est في les côtés، les deux barres هادو، هادي côté لي منا وال côté لي منا، ولتحت غير بالسيليكون بلا ما نبيرسيو تحت، نديرو silicone colle، parce que علاه لو كان تبيرسي لتحت تفراجيليزي le sol. Donc اكزيستي هكذا في transparent ولا كاينه في ال blanc. نشوفو راي السيد دوكا واش يقول. Premièrement le rendez-vous و la finition، واش رايك؟ خويا بارك الله فيك. فيك بركة. Le rendez-vous خويا جيتني في الوقت، يعطيك الصحة. يسلمك. Malgré c'est 450 كيلومتر حتى لسعيدة. وشحال الساعة دوكا؟ Exactement. دوكا راهي هاي 9. راها 9. 9 تاع الليل. 9 تاع الليل خويا جيتني، يعطيك الصحة. ماشي مشكل. صافي خويا le travail même في les finitions، يعطيك الصحة la propreté. بارك الله فيك. ربي يعاونكم. يرحم والديك. Donc واش كنت تشوف في les vidéos في les photos c'est la même chose. C'est la même chose، c'est la même chose. بصحتك. الله يسلمك خويا ومرحبا بك. بارك الله فيك. ربي يوفقك ان شاء الله. امين ان شاء الله، امين. Donc نذكروا برك بلي رانا في سعيدة، وان شاء الله باذن الله الا قدرنا ربي on va accéder presque كاع les ولاية ان شاء الله. الا لحقنا كاع les ولاية 48 ما شكيتش، mais بالك presque 48. Voilà، donc تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC décoration ولا la page Facebook BS PVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور. Les deux numéros تاعنا، c'est premier numéro c'est 0770 25 21. هذا ال premier numéro تقدروا تاخذوا une photo la partie وين راح ديروا فيها الباب، تبعتوها لنا في ال Viber في ال numéro premier numéro هذا، ولا تعيطوا لل deuxième numéro اللي ريح toujours في ال showroom، c'est le 0770 03 25 19. السلام عليكم.